كيفكن؟ عائلة ندى ومحميد إن شاء الله تكونوا بخير. معكم محمود أحمد ندى بعائلة ندى ومحميد. إن شاء الله. رجعنا لكم فيديو جديد وفيديونا راح يكون اليوم رايحين على مرسين. ياي. طبعا اليوم محدين ما له خبر انه نحن جايين لعنده، بدنا نعمل له اياها مفاجأة. ونحن ما له خبر انه جايين لعنده، عم بيفكر انه ما حجزونا. عم فكر هو بعد اسبوع نطلع لعنده، بس نحن عملناها اليوم كان نفاجئه المسويات. طبعا طريقنا طويل وراح نفرجيكم على الطريق ان شاء الله. خلينا طريقنا نبلش. يعني حوالي ساعات 11 ساعة. خلوكم معنا ونفرجيكم شيء على الطريق. لايك وشير سبسكرايب للاشتراك وصير الجرس. جاي كل جديد خليكم معنا للأخير. خلينا نبلش. طولنا عليكم، طولنا يعني ما عم نسوي فيديو. وصلنا على الاستراحة، عم نجهز للفطور هلا بعد ساعتين طريق. شباب جاعت، ركبوا بابا ركبوا، هلا وسهلا ركبوا. هاي كمان العصافير العصافير زقزق. بنزقزقوا. منطقة من هون ما تبين عليه بعد. هلا هيك وصلنا على مرسين بخير وسلامة. أخذ معنا الطريق، طلعنا من 11 وهلا تقريبا الساعة 11 يعني 12 ساعة الطريق. الحمد لله وصلنا بخير وسلامة.
اعطوهم خبزات. يا حلوين، اليوم من البحر الاسود للبحر المتوسط الابيض المتوسط. هاي نحن على شاطئ مرسين حاليا. اسمع، احط هاي النشان. ننزل ننزل نسبح. يا حبيبي بدنا مرحبا مرحبا شلونكم؟ جيج لايك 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 ها 5000 ألف لايك. لك خلص سباحة بكرة أكيد أكيد بكرة سباحة.
شربوا الطرق اللي يعملوا